السلام عليكم اخواني اخواتي متتبعينا الكرام، نرحب بالجميع في فيديو جديد على قناتكم Immobilier اوجده الصحراوي. جبنا لكم اليوم واحد المنزل اللي فيه جوج سكنات ونص. هذا كيتباع، اللي بغاة بالفراش مرحبا، واللي بغاة بلا فراش مرحبا. بالنسبة للموقع طريق جراده، المساحة 100 متر. بالنسبة لل décoration كما راكم تشوفوا ديكورات زوينين. الاخوان الاخوات ما تزربوش، بشوية عليكم تنكتشفوا كاملين هذا المنزل ديالنا. المنزل ديالنا فيه جوج سكنات وبيت في السطح. الاخوان الاخوات غير بشوية عليكم، هذه راه تحفة معمارية ان شاء الله الرحمن الرحيم. ما تزربوش تشوفوا كلشي. نبداو من ال façade ونجيو وحنا كنعطيكم المعلومات. بسم الله. هنا عندنا ال façade ديالنا الاخوان الاخوات باللون الابيض كما راكم تشوفوا، هذا هو ال façade ديالنا. هنا عندنا الكراج ديالنا ouvert كما راكم تشوفوا الاخوان الاخوات. وهنا عندنا كما هنا عاوتاني عندنا الحجرة في ال façade ديال الدار، الحجرة كاملة كما راكم تشوفوا. وهنا عندنا الباب ديال ال recul ديالنا، هذا هو الباب ديال ال recul. وهنا عندنا ال recul كما راكم تشوفوا، هذا هو ال recul ديالنا. وهنا عندنا الكراج ديالنا الاخوان الاخوات ها هو. وكذلك هنا عندنا داك السرجم كيخرجنا direct للكوزينه. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم نوصلوها ونشوفوا كل شيء. هنا عندنا الكراج ديالنا من جميع الزوايا ديالو، ها هو الكراج ديالنا من جميع الزوايا ديالو. كذلك هنا عندنا بلاصة الذبيحة ديالنا، ها انتم. شنو ندخلوا دابا نقولوا بسم الله، ندخلوا للمنزل ديالنا. المنزل ديالنا الاخوان الاخوات الباب ديالو باللوح، الباب ال principal ديالو بالخشب. نقولوا بسم الله. هنا عندنا ال couloir ديالنا هو الاول، ها هو الاخوان الاخوات ال couloir هو هذا. على يدنا اليمين نيشان كنلقاو الصالون ديالنا، هذا هو الصالون. ها انتم شوفوا الديكور، البلاصة فين دارت التلفازه ب l'habillage بكلشي، ها هو ب l'habillage ها هو. كاين شي صوالح الاخوان الاخوات ما غاديش نفتحهم، بحال قلتي مثلا les placards، بحال قلتي سميتو ما غاديش نفتحهم هذوك، حقاش فيهم شي مسائل شخصية ديال الناس. وهنا عندنا الصالون ديالنا من هذه الزاوية هذه، ها هو بال light ب les spots. الصالون ديالنا من الزاوية الثانية فيه كذلك هذا السرجم هذا كيطلع électrique، ها هو الصالون ديالنا من جميع الزوايا ديالو، ها هو الصالون، هذا هو الصالون ديالنا. نخرجوا من هنايا من الصالون نجيو هنا نلقاو، نقدروا كذلك نردوا هاد البلاصة هادي séjour اللي بغينا نديرو تما شي fauteuil شي حاجة، جلسه هنايا بالسرجم ديالها. نتوما ندوروا الكاميرا ثاني هنايا، نمشيو نيشان نلقاو هاد ال séjour، هذا هو ال séjour ديالنا. وشوف هاد الديكور اللي داير السيد هنا في الخشب هنا ما بين الدروج وال séjour، هذا كله ب l'habillage بالخشب. هذا هو ال séjour ديالنا هو هذا. ندوروا الكاميرا ديالنا ثاني في ال séjour من هاد الزاوية هادي، هانتوما شوفوا ثاني الديكور من هنا، ها هو ال séjour ديالنا هو هذا. حدا نيشان الاخوان الاخوات عندنا الكوزينة ديالنا، ها انتم الكوزينة ديالنا هي هذه. هنا بلا ما يقدر يدير هنا الكوزينة ديالنا هي هذه، هذه هي الكوزينة ديالنا. الكوزينة ديالنا ب les éléments ديال تحت كما راكم تشوفوا بالمجوره ديالها. ندوروا الكاميرا ثاني هنايا، هي هنا عندنا هاد lave-vaisselle راكبه موجودة. وهنا عندنا كذلك الثلاجة ديالنا، ال micro-ondes والفران كاينين حتى هما، اللي بغاها بالفراش مرحبا، اللي ما بغاش بالفراش مرحبا. وهنا عندنا كذلك les éléments ديال الفوق، هادو هما les éléments ديال الفوق، la hotte راكبه و la plaque كذلك. وهنا عندنا la marque ديال الرخام اللي داير السيد هي هادي. ها انتم ندوروا الكاميرا ثاني هنا في هاد الزاوية هادي، ها هي شوفوا ثاني الديكور من هنايا. هنا في الكوزينة كذلك عندنا التلفازه هذه كما راكم تشوفوا. وهنا عندنا هاد الباب هذا كيدينا direct كما سبق لي ذكرت في الاول الكراج، من الكوزينة للكراج بالباب بالمراية والالومنيوم. وهنا عندنا porte sécurité ديالنا هي هذه، وهذا كيخرج direct لل garage. نخرجوا من هنايا نجيو هنا نلقاو هاد الطواليت ديالنا هنايا، الباب ديالها باللوح حتى هي. وهنا عندنا كذلك هاد لافابو ديالنا، وهنا طواليت رومية ديالنا، هذه la toilette رومية ديالنا، الزليج حتى ال plafond، l'aération على حسب التهويه. نخرجوا من هنايا نجيو هنا نلقاو هاد ال débarras هادي حتى هي راه كانت تما تحت الدروج. الدروج ديال الاخوان الاخوات بالزاج والرخام. شنو نطلعوا الفوق نقولوا بسم الله، شنو نطلعوا الفوق ونقولوا بسم الله. هانتوما كي نطلعوا الفوق هنا الاخوان الاخوات كنلقاو اول حاجة كنلقاوها، كنجيو نيشان كنلقاو la suite parentale ديالنا هي هذه بالدوش ديالها، كذلك بالدوش ديالها ها هي la suite parentale ديالنا هي هذه، فيها هاد المراية هذه كما راكم تشوفوا. وهنا عندنا ال dressing ديالنا مقسوم موجود ب les étagères ديالو ها هو. وهنا عندنا كذلك هاد الباب هذا ديال الالومنيوم ديال هاد الدوش، هذا دوش خاص بهاد البيت، طواليت رومية كذلك. وهنا عندنا لافابو ديالنا، هذا هو لافابو ب les placards ديالو بكلشي ديالو، الزليج حتى ال plafond. كذلك هنا عندنا هاد الزاج هذا بالالومنيوم، séparation ديال الدوش بالزاج. وهنا عندنا الدوش ديالنا هو هذا هو الدوش ديالنا، الزليج حتى ال plafond كما العاده. ها هو هنا واحد الجلسة هنايا كما راكم تشوفوا. نخرجوا من هنايا من هاد البلاصة هادي، نجيو هنا نلقاو ال chambre ديالنا ب l'habillage ديالها، بكلشي ديالها، بال coiffeuse ديالها، الناموسيه ديالها. السيد اللي بغاها يجيب غير باليستو يجي يسكن. ها انتما les rideaux كما العادة كيطلعوا بالضوء. وهذه هي la suite parentale ديالنا، هي هذه من جميع الزوايا ديالها. ها انتما حتى هاد الريدوات هادو كيطلعوا بالضوء، les rideaux كما العادة كيطلعوا بالضوء، les installations du climatiseur encastré، الطاقة الشمسيه، الكاميرات، كلشي encastré. نخرجوا من هذا البيت، نجيو هنا نلقاو البيت الثانيه. هذه هي البيت الثانية ديالنا، هي هذه حتى هي بالسرجم ديالها، ناموسيه ديالها، بلاكار مقسوم موجود ب les étagères ديالو، ها هو، و coulisse. ها انتما الديكورات ديالنا هما هادو. هنا عندنا كذلك هاد البلاكار ديالنا الاخوة الاخوات. بالنسبة لل placard، coulisse مقسوم موجود ب les étagères ديالو، ما غاديش نقدر نفتحو حيت فيه تما شي مسائل شخصية ديال الناس. باقي عندنا دوش اخر وبيت اخرى وباقي بيت في السطح. نخرج من هذا الدوش، من هذا البيت عفوا، نجيو هنا نلقاو الدوش. هذا الدوش خاص بالدار كامله، الباب ديالو بالالومنيوم كما راكم تشوفوا، هذا هو الباب ديالنا. لافابو ديالنا كذلك، ها هو لافابو ديالنا كذلك. وهنا عندنا séparation ديال الزاج بحال الاول، الزليج حتى ال plafond. وهنا عندنا هاد الدوش ديالنا هو هذا هو الدوش. وهنا عندنا كذلك تواليت رومية ديالنا. نخرجوا من هنايا من هاد البلاصة هادي، هانتوما نجيو هنا نلقاو كذلك هاد البيت الثالثة ديالنا بال balcon و placard. هذه هي البيت الثالثة ديالنا بال balcon و placard. ها هي البيت الثالثة ديالنا، هي هذه بال light، ب les spots. كذلك هنا عندنا بلاكار ديالنا، وكذلك هنا عندنا الباب ديال البالكون ديالنا بالزاج والالومنيوم وسميتو الزاج والالومنيوم. وكذلك هنا عندنا هاد الزاج كذلك هنا في البالكون. بالنسبة للبالكون ديالنا فيه porte sécurité كما راكم تشوفوا، ها هي. والبالكون ديالنا هو هذا. نخرجوا من هاد البلاصة هذه ونخرجوا من هاد السكنة هذه بصفة نهائيه، ونمشيو نطلعوا الفوق. بالنسبة للفوق الاخوة الاخوات فيه هانتوما هنا عندنا الدروج ديالنا بال inox والرخام، ونمشيو نطلعوا السكنة الفوقانيه. هنا عندنا الاخوة الاخوات بعد ما وصلنا للسكنه الفوقانيه، هنا عندنا هاد بيت الدروج هذه ب l'installation ديال machine à laver، l'installation de chauffe-eau. كذلك هنا عندنا بيت الدروج ديالنا، بيت الصابون ديالنا هي هذه. وهنا عندنا هذا الباب هذا كيدينا direct للسطح. بالنسبة للسطح الاخوان الاخوات فيها السقاية هذه، فيه كذلك l'installation du climatiseur طالعين حتى للسطح. بلاصة الذبيحة الثانية هي هذه. ها انتم اخوان الاخوات نذكروا بالموقع طريق جراده، المساحة اللي كاينه في القطعة الارضية 100 متر. ثمن البيع بالفراش هو 109 المليون، وبلا فراش هو 102 المليون، والثمن قابل للتفاوض. اخوان الاخوات ما تنساوش ديروا j'aime لهذا الفيديو هذا، تبارطاجوا مع العائلة ديالكم والاصدقاء ديالكم.